تاع البرج ولا؟ قلت له، انا قلت له اعطيني الماتش، انا نجيب لك ماتش في البرج، تروح يلعب ال maintien كي تلحق لي كل ما انا قلت له نريقل لك مع انيس، فهمت؟ ايه، قال لي، والله قال لي مقبل. ايه، قلت له انايا، فهمت كيفاه؟ معليش، انا والله عيط لي، راني نقول له باش والله قلت له احنا، انا واش قلت له احنا هو شوف، هو طيح على بالك، الطيح اللي باينه. باينه. فهمت كيفاه؟ وبدينا نطيح مقرا وهو راكم تكون حاصل. قلت له انا نجيب لك ال trois points، قلت له من équipe à l'extérieur اللي تلعب، قلت له تعرف بلادك ما نهضرلكش عليهم، فهمت؟ صح، باينة باينه. انا كي قال لي trois points à l'extérieur، قلت له الا هكذاك فهد عنده كلمه. قلت له انا يا روح، قلت له نتكلم على ربي، فهمت؟ فاهمه، حنا يعني بالك كنا نربحوا في بسكره وال CRB تخسر في الشلف، نقدروا نديو ال championnat حنا يعني بالك. صح، هي CRB تخسر في الشلف، شوف واش قلت لك. إيه، خلاص، كنا خسروا في الشلف، حنا نربحوا 36، حنا الماتش الجاي نجيبوا ال JSK نربحوا كيما كان الحال، نوليو 39، والله يتعثر، تولي بيناتنا ديما 3 points ولا نقطه، ومن بعد احنا نجيبوهم شلف، فهمت؟ نجيبوهم حنا CRB، فهمت؟ جيب CRB وجيب مولوديا. نجيب مولوديا وزيد en plus على الخرجه تاعي نقدر نربح. بصح لازم تكونفيرمي له مع انيس، لازم تكونفيرمي له مع انيس باش يمشي هو. دوك انا انيس ما نحبش نهضر له في التليفون، فهمت فاهمه؟ c'est normal، ماشي تاع تليفون هذه، ماشي تاع تليفون. اه، ماشي تاع تليفون. وانا يعني بالك les matchs اللي بقاو لي à l'extérieur نقدر نربحهم كامل، فهمت كيفاه؟ واش قاعدتك في l'extérieur قعد لك؟ بقى لي بلعباس، نسالوهم 500 مليون تاع هذاك سميو des joueurs، هذاك تاعنا كحلوش هذاك.